السلام عليكم، لقمان دي زاد معكم. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. قبل ما نبداو الفيديو حبيت نقول لكم على الناس اللي راهم يديروا لي الترجمه باللغه الانجليزيه. هي كومباني الجيريان واسمها نوميديك ترانسليشن. راح نحط لكم الايميل تاعها هنايا. اي واحد يدير فيديوهات وحاب يدير ترجمه يكونتاكتيهم، لانهم ما شاء الله يعطوا لك الخدمه تاعك في الوقت وبسعر بزاف شباب. وما تنساش اذا راك جديد في القناه تفعل جد وليده الجرس يا بصبوص يا كربوه، ونوصلوا هذا الفيديو كاش 50,000 ولا 60,000 لايك. هيا روحي، هيا السلام عليكم، نبداو الفيديو يلا بينا. الفيديو اللي وعدتكم به درنا الفيديو الاول كيفاش واش كنت ندير في الجزائر، كيفاش درت الفيزا. وهذا الفيديو الخمس ايام الاولى ولا الاسبوع الاول كيفاش قضيت هنا في امريكا. ولكن قبل ما نطرقوا الاسبوع الاول حبيت نقول لكم واش درت قبل ما نجي هنايا، يعني بعد الفيزا، بعد ما عطاوني الفيزا. يعني كانت عندي مده صغيره، هذه في 2016. عطاوني الفيزا ديت الفيزا في جونفي 2016. سامحوا لي خاوتي، ديت الفيزا في جونفي 2016 وجيت الامريكان في مارس 2016. كي عطاوني الفيزا كما قلت لكم كنت خدام في الجزائر. كانت عندي يعني الخدمه تاعي واللي هي الانيماسيون. كانت عندي كونترات هكذايا مع شركات صغار هكذا، كنت خدام معاهم. كنت خدام في بعض لي مول هكذا الكبار، مع المؤسسات المدرسيه، كنت ندير اعياد الميلاد بزاف. الحمد لله كانت كاينه الخدمه، يعني كنت خدام، كنت مسطر الهدف تاعي، كنت على بالي وانني رايح. كنت في كيما نقولوا في طور الانجاز. كنت نخدم ومام طون نتعلم، لانه ما كنتش محترف ولا ما كنتش ندير في حاجه يعني احترافيه بمعنى الكلمه. بعد ما جاتني الفيزا سبحان الله قلت انا دوك راني خدام وكذا ونروح الملكان واش نروح ندير وكذا. ولكن ديسيديت في الجزائر، يعني قعدت مع روحي انه راني رايح نروح، ولكن ما راحش نولي، لانه الفرصه اذا جاتك مره ما تزيدش تجيك. هاك معايا. حددت الهدف تاعي، قلت باللي نروح ونزيد نبيرسي في الدومين تاع الكلون، في الدومين تاع الانيماسيون، في الدومين تاع السبور ايضا. نكون روحي علميا ايضا، نزيد نقرا. يعني ما راحش نروح باش نكون معاكم صريح، ما راحش نروح باش من اجل المال ولا باش نخدم ولا باش ندير دراهم ولا هذوك دراهم من بعد يجيو ان شاء الله. ولكن الحاجه الاولى هي اني نعاود نلقى المسار اللي كان عندي في الجزائر، نعاود نلقاه في امريكا. نروح وان شاء الله نزيد نعاود نبدا من الزيرو. جيت البلاد هذه ما كنتش نعرف نهضر الانجليزيه، ما كان عندي حتى واحد هنايا. كي جيت لهنا ما كنت نعرف حتى واحد، يعني ريسكيت كما يقولوا. ريسكيت، انا جامي خرجت في الجزائر، ما خرجتش انا للبلدان اوروبيه اخرى، مباشره لهنا لامريكا. رحت للسعوديه، رحت لتونس، هذا مكان. كي جيت لهنا الاسبوع الاول كان قبل الاسبوع الاول وجدت روحي كذا، هيئت نفسي يعني مورالمون وفيزيكمون، كنت متحمس وكذا. اتصلت مع واحد الشخص اسامه، ربي يحفظه، يسكن في جرزي من بليده. عيطت له كما يقولوا، هو اللي لقى لي الدار وين نسكن وكذا. وانا سافرت مع واحد اسمه يوسف، ربي يذكره على خير. سافرنا كيف، ولكن كنت مديسيدي انه راني رايح على جال هدف. ما راح نحوس، ما راني رايح باش نحقق غايه، نوصل للهدف تاعي. وهذاك الوقت ما كانش كاينه تايم سكوير، ما كانش كاين يوتيوب، ما كانش عندي يعني كان نهضر لكم في الجزائر، كنت برك خدام كلون في الجزائر. لهنايا الاسبوع الاول، اليوم الاول استقبلني خويا الله يذكره على خير، سيد احمد. سيدو هذايا يدير اكروبات، وكنت نعرفه انا في الجزائر، عرفته في 2014. كي جيت لهنايا زاد هو اللي استقبلني، هو اللي تهلا فيا في النهار الاول كي جيت، لانه ما كنت نعرف حتى واحد. كي جيت لهنايا ما كنت نعرف حتى شخص، فقط سيدو واسامه هذا مكان. ركبنا في الطياره، رحت من الجزائر لقطر، من قطر لامريكا. يعني رحنا من الجزائر قطر امريكا، درنا حوالي 12 ساعه يعني. المهم كما كان الحال جينا لامريكا، وصلنا لهنايا حاجه جديده ما نعرفش. كما يقولوا يوسف اللي جا معايا كان يهضر الانجليزيه، يعني هو اللي كان كما يقولوا يهضر مع الناس ولا يسقسي ولا. وصلنا لهنا، وصلنا لامريكا على 10 تاع الليل. ومن بعد ركبنا في التران، وصلنا تايم سكوير. اول مره نشوف تايم سكوير كانت في 2016.
13 مارس 2016 شفت تايم سكوير خلعت. كلمش عليك خوتي، ما تشوكيت تعرف مديال البحري تايم سكوير. سبحان الله، اي واحد شوف ما تقول ليه والو، الجميع اي واحد ما ملي راحوا لاشين ما ملي عايشين في اوروبا كي يجوا تايم سكوير عالم اخر. شايف سورتو تايم سكوير نهضر كاع نيويورك سيتي في تايم سكوير عالم اخر، شغل اللي غاسيير الضو بزاف ذا. المهم عباك 21 سنه بلا ضو في الجزائر تشوف لي كولر هذو. المهم كيما كان الحال لقينا مع صاحبي سيدو، قصرنا على شويه. جا اسامه هذاك اللي كريت عليه الدار، اللي لقى لي الدار داني الدار هذيك في جيرسي بعيده واحد ساعه ونص. سكننا فيها سمانه من بعد بدلنا كلينا واحد الشومبره في نيو جيرسي. وانا هذا الوقت ما نعرفش، ما على باليش وين راني داير على بالي وين راح نروح، ولكن ما يتالفك. شايف راني جديد في البلاد هذه وكذا. سبحان الله ما حوستش كاع، ضربت 7 شهور في امريكا الاولى ما حوستش، ما درتش نيويورك ولا كنت غير كيما نقولوا نحاول اني نخدم، نحاول نروح تايم سكوير، نحاول هكا. من بعد في الاسبوع الاول الحمد لله، الاسبوع الثاني لقيت خدمه عند واحد الجزائري هنايا، عنده صال دو سبور. لقيت خدمه عنده، بقيت خدام عنده واحد الشهرين ولا 3 شهور هكذاك، نعلم في الدراري. ولكن ما كنتش نعلم، كنت يعني مساعد المدرب، لانه ما كنتش نهضر اللغه الانجليزيه مليح. كنت مساعد المدرب. سبحان الله، موراها قلت انا علاش ما انا كنت نخدم كلون في الجزائر، علاش ما نعاودش نسيي، ما نعاودش نلبس نديكيزي وندير كلون وانا ما نعرفش انجليزيه. شهرين الاولى هنا في امريكا ما كانش انجليزيه ولا. كما قلت لكم في اي حاجه في هذه الدنيا باش توصل لحاجه لازم تريسكي. you have to take a risk. you have to take the risk in order to succeed, in order to achieve some goals. like you have to take the risk. لازم تريسكي. عندك مشروع حاب ديرو لازم تريسكي، لازم تخطط كذا وتريسكي. لا جات ما جاتش معليش، ما راحش تموت، تعاود تجرب. لكن معايا انا قلت كي سبحان الله علاش ما نسييش. شفالها لو 17 ماي 2016 كان اول عرض ليا في اللي درتو في اليونيون سكوير كيما راكم تشوفوا في التصاور هكذايا. درتو في يونيون سكوير. قلت علاش نديكيزي وعلى ربي ان شاء الله. ديكيزيت كذا منا، درت المايم نتاعي، لبست كوستيم كذا منا، بديت نلعب، بديت ندير هكذا دي جو صغار هكذايا مع الناس اللي يجوزو كذا منا، اكروبات كذا مايم هذه. الناس بدات تحبس، بدات تلايم، بداو الناس. انا شوف، انا كان اول مره في حياتي ندير عرض، ندير عرض، ولكن العروض اللي نضاري نديرهم انا نروح ليهم على بالي بلي راح نقدم عرض، والناس اللي راح ندير لهم العرض راهم ديجا فما يستناو فيا. ماشي كيما عرض تاع شارع واعر خوتي، واعر بزاف. سورتو كي تكون وحدك، مانيش نهضرك على الجروب، كي تكون وحدك باش دير عرض لازم تكون بزاف كوراج. راك شايف انا جاي من لافريك خويا العزيز، 21 سنه 22 سنه، ما نعرفش نهضر انجليزيه كذا كليمو الغاشي كذا منا. ولكن قلت والله يعني مادامني لبست وكذا خلينا نشوف الروبلو الهيمه هذا هاي. وبديت كذا منا. كي كملت هكذايا الناس كيما نقولوا عطاوني تيبس دراهم هكذا. الكاب هذيك تعمرت، حسبت هكذايا. ومن بعد انا قلت واو ما شاء الله يعني. حبست الخدمه من عند السيد هذاك، ودخلتها غير لي ستريت شو. من لو 17 ماي 2016 الى يومنا هذا ستريت شو. حبس بصح خدمت بزاف خدمات خوتي، كيما نقولوا احيانا يكون ما كانش الخدمه ناقصه برا كذا منا، درت بزاف خدمات. والخدمات هذو اللي خدمتهم مختلفه، وتعلمت بزاف حاجات في هذه البلاد، وخدمت وان شاء الله كش نهار نحكيو على الخدمات اللي خدمتهم في هذه البلاد في العدد القادم ان شاء الله. قلت لكم سييت، خدمت كلون كذا منايا. من بعد من فما بديت نسيي في سنترال بارك، بديت نسيي نخدم في تايم سكوير، وبشويه هكذايا. في سورتو في تايم سكوير كانت صعيبه الحاله بزاف. تايم سكوير ماي جوان جويلية اوت سبتمبر، حتى في سبتمبر باش صحت لي بلاصه في تايم سكوير، باش وليت نخدم هكذا شويه، ندير شو وحدي وكذا منا. كما نقولوا كانت صعيبه مع الاول لانه كانوا بزاف ناس يديروا الشو، وانا باش فرضت روحي حاربت وضربت وضربوني. ومن بعد نوريكم نحكي لكم هذه تاع ضربوني واش صرالي وكذا. اللي تبعني من 2017 على بالو واش صار، واش ما كاينش كاين واش ما كاش. ولكن كما نقولوا البلاصه اللي راني فيها حاليا دوكا، والمكان اللي راني فيه حاليا دوكا، وراحه البال اللي راني فيها دوكا الحمد لله، ما جاش هكذاك وبرك.
راك معايا؟ ما جاتش هكذاك برك، مازالني الى يومنا هذا نسوفري ونقابل مشاكل ونقابل مطبات كبيره، ولكن كي نعرف باللي كي نتفكر باللي ولاني رايح ولا واش درت في هذو الربع سنين ولا واش والحاجه اللي وصلت لها، نفرح ونفيق باللي سبحان الله كل ما تذير كيما قلت لكم هذيك مره تعاود تفرج. كيما كان الحال هذا الاسبوع الاول كيف تجوزت هنايا كنت في الدار، قعدت شويه في الدار، رحت سجلت في لاصال تاع سبور نهار الزواج، فرحان كذا راح نطلعني زعما في سبور زعما تعرف في لاصال تاع امريكان جديد. النهار الثالث رحت شفت تايم سكوير، صورت كذا من مبين باللي توريست خاطيني اونجلي. نهار الرابع كيما نقولوا بديت نشتكي شويه من هذيك الدار، بدلت الدار وكذا من هنايا تا. ننصح الجميع واحد ثاني حاب يجي ما ديروش الغلطه اللي درتها انا، ننصحكم يعني من قلب اي واحد يجي بالجرين كارت ولا بلا جرين كارت ولا اعطي وقت لروحك 3 شهور 4 شهور تعلم فيهم اللغه، تعلم فيهم كيما نقولوا غير البدائيات برك، كيما نقولوا كيفاش تسقسي، كيفاش تجاوب، راني رايح للمطعم كيفاش سبحان الله راني حاب ناكل. منين جيت انت تعرف روحك باللغه الانجليزيه مليح، يساعدوك بزاف لانه انا ما كنتش نعرف والحمد لله. كيما نقولوا دوكا الحمد لله يعني راني ما رانيش نقول 100% انه انا نهضر اللغه الانجليزيه، ولكن مسلك الحمد لله 60 70%. ومازالني نتعلم، مازالني دائما راني ناقص كيما نقولوا في الفوكابيلار في الكلمات، راني دائما نتعلم كلمات جدد. من اذا كندير غلطات لازم ندير غلطات، وماشي عيب انك دير غلطات، ماشي عيب انك تغلط، المهم انك تكمل تتعلم دائما دوكا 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 ان شاء الله توصل باذن الله. هذه هي كيفاش كانت البدايات تاعي هنا في امريكا، ونحكي لكم ان شاء الله كيفاه بديت ندير الشو في تايم سكوير، وكيفاش درت بلاصتي في تايم سكوير، وكيفاش عطاو لي بلاصه تاعي مخصصه في تايم سكوير. جايين من لافريك الامريكان معايا ماشي زايدين هنا. كان هذا فيديو خفيف ظريف، حكيت لكم شويه، حبيت نقول لكم باللي احبكم في الله من كل قلبي. التعليق تاعكم هي الحافز تاعي، تحفزني بزاف التعليق تاعكم، يعني كل ما نقرا التعليق لانه نحسكم قراب ليا بزاف، كيما نتوما تحسوني قراب ليكم، وبطريقه الكلام انا كيفاش نحكي معاكم وكيفاش كذا وكيفاش كذا، نحسكم ثاني باللي قراب ليا، ونحسكم كيما نقولوا باللي شغل راك تشوف في خوك. الناس كي تكتب لي دي ميساج سبحان الله نحس الحب ينبع من هذاك الميساج ولا التعليق هذا. اكيد كاين تعاليق بزاف عيانه، يدخلوا روحتهم فيا، مثلا شعري يقول لك شعرك على كبير وكذا، تشبه المصري تشبه اليمني، معليش نشبهوا اليمنيين ورا مشكل خاوتنا نشبهوا المصريين، خاوتنا هكذا شعري كبير لاسباب، وانا نحب روحي هكذايا، ونحب روحي بلا شعر، ونحب روحي كيما نحب روحي، ومن حسن اسلامي ما تركوه ما لا يعني. هذه ايش نقول لكم. ربي يحفظكم. كان هذا هو الفيديو نهار اليوم، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله. الفيديو القادم ان شاء الله كنت في كاليفورنيا، طيبت المحاجب لواحد الاصدقاء امريكانيين، وردة فعل تاعهم كانت بزاف كيما نقولوا ابهرتني، كيما يقولوا ردة الفعل تاعهم كي يكلاو المحاجب. نشوفوها في الفيديو القادم ان شاء الله. واذا راك جديد في القناه هذه فعل جدولية الجرس، واذا راك قديم خلي لي لايك، لانه اللايك يساعد في انتشار الفيديو. نوصلوا هذا الفيديو بالك 50,000 لايك، هذا ما كان مانيش طلب بزاف، لانه كنا طالعين، ولكن دوك انا حابسين انا وتيره شويه ناقصه، نعاودوا نطلعوها باذن الله. ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. كان معكم لقمان ديزاد، صلوا على رسول الله، نتلاقاو في العدد الجاي ان شاء الله. سلام.